يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم
أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله
لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله
لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله يا حي يا قيوم أستغفر الله لا إله إلا الله. मेरी नई
नई आने वाली वीडियोस को देखने के लिए अभी बेस्ट न्यू तिलावत यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को अभी प्रेस करें और हाँ, वीडियोस को लाइक एंड कमेंट करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।